يلا حيوا والله وش علوم؟ الخبر زين من الله، عندها مال من الليلة ما صدر شمر العلوم. يا مرحبا وحياكم الله. ولا منكم امام قدام تحر الله حلو وياكم. ما كسبناكم علم العلوم الخير. معلوم اخبار ستر الله. ناس سويدتكم جعلها ان شاء الله الباركه. ومقبلين عليكم بالفين على صالح بن مرعي، وعذرنا عليها جيتنا تسمنها، وعذاكم يا الفطيع وفي تعافون وعذاكم. الله يحييكم ومرحبا ومسهلا. بجيك مكبر المعونة وانتم اللي تجملون يا الفطيع. اقبل مرحبا.